وزينب وما أدراكم ما زينب. جئت إلى المسجد بعد العصر فوجدت الملايين قد أحاطوا بالمسجد، والفقراء يأكلون من اللحوم والطعام ما لا يأملون به في كل العام. لما هذا؟ سألت، قالوا هذه مائدة زينب. بعد 1400 سنة لا زالت مائدتها ممدودة. وحاولت أن أصل إلى المسجد فصعب علي، فجاء الشيخ الحصري رحمه الله المقرئ فدخلنا سوية. فلما دخلنا إلى المسجد وجلسنا وصلينا المغرب، جلس الشيخ وقرأ آيات بينات ختمها: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقام بعدها منشد اسمه السيد نقشبندي رحمه الله فمد يديه وقال: أنا ضيف زينب بنت محمد، وعلى الكريم كرامة الضيفان، ورأيت المسجد قد قام بكاء ونحيبا. قلت: ما هذه الدموع؟ أهي دموع الحب؟ أهي دموع الوفاء؟ أهي دموع العطاء؟ ما هذه الدموع؟ هي دموع حبك يا رسول الله، أنها تنزل كلما ذكر أبناؤك وأحفادك. ألم تقل لنا: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، والمودة هي روح المحبة. فإليك يا سيدتي الزهراء، يا ريحانة وبضعة النبي عليه المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام، إليك حبنا وودادنا وشوقنا. وليهنك يا سيدتي، وليهنك حديث أبيك المصطفى حينما قال: ستقفين يوم القيامة يا فاطمة فينادي مناد في المحشر: غضوا أبصاركم يا أهل المحشر. فيقول الناس: لما؟ فيقول المنادي: لتمر الزهراء وبنوها من نسل فاطمة، أنعم بفاطمة، من أجل فاطمة قد شرف النسب. لذلك أوصيكم بآل البيت: ادرسوا حياتهم، تعلموا نهجهم، سيروا على هديهم، أحبوا من أحبهم، أبغضوا من أبغضهم، أيا كان هذا المبغض.